الهضرة ما عندنا ما نديروا بها، المنظومة هي كل شيء. الدراري السلام عليكم. المهم هذا الفيديو هذه بغينا نحطوا النقاط على الحروف، مهمة مزيان نعرفوا ان علاش سيماتي كتخدم بطريقتها وعلاش سيماتي مختلفة على الماركات الاخرين في اطار الخدمة. bien sûr هنا غنمشي نقول لكم انا بالنسبة لينا سيماتي فهي طريقتها ديال التفكير مختلفة على شركات اخرين، وبغيت نشوف معكم هاد النقاط هادو اللي قدامنا هنا. غنهضروا على كل نقطة بسرعة وبعجاله باش ما يكونش الفيديو ثقيل. اول حاجة سيماتي حنا دايرين واحد ال site internet اللي فيه ال pièces de rechange، يعني ال site internet ديالنا كتدخل كتلقى ال pièces de rechange ديال الموتور ديالك والثمن ديال البياسه باش ما كيوقعش اللبس. وتنظن ان الشركة الوحيدة اللي دايرة هذه القضية في المغرب هي شركة سيماتي. donc هذه النقطة الاولى الاختلاف. النقطة الثانية دايرين واحد l'application SAV، راكم درت عليها واحد الفيديو اللي بغى يدخل يشوفها، فيديو ديال الناس اللي كيشريو سيماتي كيتقيدوا في واحد l'application وكيوليو تابعين ال SAV ديالهم بهذيك l'application باش ما يوقعش مشكل وباش ان ال garantie ديالهم كتبقى مزيانه. وفي اطار ال garantie راه سيماتي كتعطي garantie en vrai sens du terme، يعني pièces de rechange et main d'œuvre. النقطة الثالثة هي ال recherche développement. شنو هي ال recherche développement؟ ال recherche développement يعني كنشوفوا بحال دابا الموتور ديالنا ملي كنجيبوه كيقول كل client تيقول لك ما عجبنيش هذا ال point، هذه نزيدوا فيها، هذه نقادوها، هذه كنسمعوا لهذاك الشيء وكنرجعوا لعند les fournisseurs ديالنا وكنهضروا معاهم، كنديروا معاهم اجتماعات وتنحاولوا نوصلوا معاهم شي حلول تقنية اللي غتخلي ان المنتج يكون كيتجاوب مع داك المتطلبات ديال ال client ديالنا. وهو الفرق بين شركة سيماتي وشركات عالمية. يعني ناخذوا مثلا شي ماركة عالمية، ما بغيتش بدون ذكر الاسماء. دابا حنا المغرب فهو un petit marché ديال الموتور، ماشي marché كبير بحال l'Europe بحال الميريكان بحال هذا. donc شنو كيوقع؟ ان مثلا les recherches développement ديال دوك les sociétés الكبار حتى كيجمعوا les plaintes عند des clients بزاف، عاد كيصيفطوا لذاك la marque mondiale باش كيديروا واحد le développement، باش كيبدلوا شي حاجة في الموديل باش كيخرجوا la nouvelle version. حنا هذه القضية ما كنديروهاش على échelle كبير، كنديروها على une petite échelle. يعني حنا على échelle المغرب كنشوفوا الناس ال client ديالنا شنو بغا، عندنا هاد la flexibilité اننا كنرجعوا عند ال fournisseur وحنا كنتحكموا في التصنيع ديال الموتور ديالنا، ماشي الشركة ولا الماركة العالمية كتحكم فينا هي وكتعطينا غير ذاك الموديل وما نقدروا نبدلوا فيه حتى شي حاجة. وهذا راه نقطة قوة كبيرة عندنا كشركة كتعامل مع المصنع، مع المعمل اللي كاين في دولة الصين. هذه بالنسبة للنقطة الثالثة. النقطة الرابعة la proximité des clients elle est liée لهاد ال recherche développement. علاش؟ لانه هو كن communiquer و via les vidéos، ولكن بعض المرات كنتعامل. انا نعطيكم مثلا، انا راه مدير الشركة ماشي commercial، بحال شي وحدين تيقولوا في واحد ال groupe قال لك انا commercial. انا ماشي commercial، انا مدير الشركة، ومع ذلك داخل في des groupes وتنجاوب الناس وتنعطي نصائح وتنعطي معلومات. يعني كناخذ من وقتي الخاص وتنعطي للناس اللي هما الزبائن ديالنا، كنعطيهم شوية من وقتي باش كنجاوبهم على بعض المعلومات، والله شاهد على ما اقول. وراه يمكن الدراري اللي كنجاوبهم في les groupes الله يستر عليكم دخلوا ديروا des commentaires باش تكون المسائل مضبوطة. وخاتمه الاشياء وهو ان حنا عندنا un magasinier. تنظن حتى الشركات الاخرين يمكن يقدر يكون عندهم magasinier. عندنا magasinier وعندنا un système de gestion ديال pièces de rechange، وكنحاولوا ما امكن وبجل الوسائل اننا نوفروا la pièce de rechange للناس. كيوقعوا بعض المرات كيكونوا شي موديل سالا، كيكون ال fournisseur ما عندوش le stock، بزاف د الحوايج، ولكن حنا هذا لا يمنع اننا كنديروا مجهودات باش ديما نتواصلوا معكم وباش ديما نوصلوا لكم واحد le service مزيان ونعطيكم une vraie garantie اللي كتخص تخلي هذه الشركة متميزة على باقي الشركات. المهم هادو غير نبدا على بعض النقاط، ومازال ان شاء الله الخير جاي القدام وموديلات جداد، وخليكم معنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.